زول بزوجة بتاعه إلا أنا ما عندي مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا أنا ما عندي مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ يا ابني استهدى، يا ابني استهدى بالراحة. هتتزوج يا أخي. يا سلام يا أخي. عايز زول عرس من بدري إلا أنا بدأي في عمري. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ يا ابني هتتزوج الله. شنو يا استهدى بالله بالراحة. هتتزوج. مرة ما عجبتني بنية أمه قال الشيلة شوية. يوم مشيت كلمت أبوها خاله قال البيت غضبه. بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ يا أخي عيب عيب ما تبكي الله. هتتزوج إن شاء الله. كل زول بمبادئ سليمة عنده شعور ومبادئ وغيمة. داير يشوف أولاده معه يعمل أسرة. دي حاجة عظيمة إلا أنا. ليه بس كده بس كده؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ ما تتجرس يا أخي. يا أخي المسائل دي يا ابني. أخي أغاني أصحابي كان عنده العربية وناس السيرة قريب ل100. أي برسيلة و400 والفنان مليون وشوية. أصحابي كان يساعدني شوية. أصحابي قال ما عنده قضية. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ لا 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 يا استهدى. يا هتتزوج. أختي قال أعمل عزومة. عمي قال ما فيش عزومة. أمي قال أعمل قدومة. أبا قال ما فيش قدومة. كل زول دخل قدومة. لما جا زول عرس فتومة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ بعطيك أنا بعطيك. شنو؟ أختي قال أعمل عزومة. عمي قال ما فيش عزومة. أبا قال نعمل قدومة. عمي قال ما فيش قدومة. كل زول دخل قدومة. لما جا زول عرس فتومة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ لا لا بالراحة. أنا علي الثلج والمعجون أصلا مأذون. ما يا أخي عليك الله. استهدف بالله يا أخي. المسائل كلها بتتحلى. كل زول بزوجة بتاعه إلا أنا ما عندي مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه إلا ده ما عنده مرة. ليه بس كده بس كده بس؟ كل زول بزوجة بتاعه